بسم الله الرحمن الرحيم. احنا الآن في عيادة الدكتور أحمد سفينة. أنا من اليمن، اسمي الأستاذ حسن عبد الله سراج، وزوجتي جبتها من اليمن، وعملنا لها عمليتين عند الدكتور أحمد. عملية استئصال غدة درقية كان فيها قصور ولدة، وعملية تكميم معدة. والآن لنا 3 أشهر موجودين يتابعنا الدكتور، وكانت من أنجح العمليات اللي قد مريناها. وزوجتي الحمد لله لم تعاني من اي مضاعفات ولا من اي حاجه، اكلها وكل شيء لها بشكل طبيعي تمشي، ولا فيش اي حاجه. وانا اشكر الدكتور احمد شكر جزيل مني وباسمي وباسم زوجتي، نشكره الشكر الجزيل. وانا اعتبره يعني اخ لي، اخ صغير، وان شاء الله باذن الله تعالى نتواصل معه دائما. وانا الان اعتبرته قد هو زي بيننا زي العيش والملح. احنا اليمنيين ما ننسى فضل اي واحد، وهذا له فضل علينا. وانا قد مريت عند دكاتره وشفت انا يعني العمليتين اللي سواها في وقت واحد، يعني يعتبروها الدكاتره من انجح العمليات، وانها عمليه كبرى تعتبر، وانها مغامره قويه من الدكتور احمد، ونجح الحمد لله فيها. والحمد لله، واحنا نشكره الشكر الكثير، وما نقدر نوفيه حقه الى نموت باذن الله.